الزبائن الكرام، j'espère que vous allez bien وصحة جيدة يا ربي، صحة صيامكم، ربي يتقبل منكم ان شاء الله في العشرة هذه. Bon، حنا نهضروا après العشرة هذه parce que جاية غير السخانة برك، الناس كل توجد في اللحم واش راح يشويو لهي والباربيكيو والحميس هذاك. ها جبنا لكم الخدمة راهي بلا garantie، la doublure نتاعها من الداخل ومن برا، la fermeture، ها la doublure تاعها ماشي اللي فرغانه هذيك، la fermeture اللي ما تفزش بل تاعها كيفاش مخدوم، imperméable اللي ما تدخلش الماء، d'accord. Une petite pochette وين يتحط ال portable، المفاتح، الصرف، الحوايج اللي يروحوا لنا في الرمل دايما، ما يحكمش الماء. La finition بلا ما نحكي لكم. هيا تفضلي سيدتي العزيزة، هاي كيفاش نديرها. Après تقدري تزيدي لها حاجة اخرى، ما على باليش انا كل واحد واش يحب يزيد، يحب يزيد حاجة كيما هذه exemple. قدام انا نعرف الموديل، chaque couleur عندها، جبت لكم la couleur تاعها. ها مع هذه مع ال rose. ها après عندكم في الديور، عندكم في الديور، ها ورا ال sac تاعها هذه. ها حنا جبناهم هكذا على جال même مولات الخمار مولات الحجاب تقدر ديرها، ماش اي، ها الناس الكل. Les couleurs les modèles عندنا plusieurs، نعطيكم quelques-uns منهم. في الجوتشي ال LV، هاو راك جوج جاب لكم. هذه لازم سيدتي العزيزة لازم دزي لها شانغاي، شانغاي وبيري، البيري تاع المارة هذيك، تاع المارة وريشه نعناع هنايا، ريشه نعناع هنايا. تستس بعد تستس راحت شانيل سانقري سانقري سانقري. ها شانيل مارين، هذه c'est quoi؟ الحجاب حطيته السماء هي من حجاب جوتشي. وبالنسبة للناس اللي يكونوا متحجبات مع هذا الشيء ها واحد اللي راهم يسمعوا les modèles، راكم تسمعوا فيه. هذه تاع مخلوقاتي العزيزة. لحظة ها باش تاكل الحوايج ها يا ها اللي كلها جدد، اللي كلها جدد اللي جبنا لكم في الحجاب. في ال bleu فارقه، روح عاد شوية اللي كلها عشت غير عليت. Oui bon منين نبداك؟ هاني بديت زوج من noir، من noir وروح من هذا. شوف هذا جديد couleur الورده vert و rouge و liquette vert هايلة. Ça dépend كيف راكم تشوفوا فيه انتوما، هو شافوا هكذا، انا شفتو هايل. وش يا Deuxième couleur درناه في ال bleu turquoise، نفس اللي كان ورا ال bleu turquoise ها هو داخل. يعني هذا bleu turquoise خاوتي، شوف Bleu gauloise، هذا gauloise. يرحمك الله. شوف كيف يجي معها الارناس. شوفي ردوا لي خبر في التعليقات، ما كرهت غير يقتل. نعطي له في البيت. عاود هات نعطيه هذا الفردة، حط نعطيه هذا الارناس ولا ها هو ها حتى هيك. ها عندها le choix في boutique Jalousie، le choix la garantie. زياد كسرت الخضوره هز صح. هذا واش عطية، هذا واش ندير، هذا يجي معاه اورانجات. لا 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 ايه حطه غالطين كيما راكم. هذا يجي مع un beige، هذا الباج تعرف مازال ما مش رايو. يجي معاه باش حط فينا. هاي باش يجي معاه. voilà هادو هما جوج حوايج يجيو. وشوف اللي واش قال لكم طارق يجي معاه. ترى هي هلا خاطر هي. ولا حبت حاجة خفيفة ظريفة برك ها. très classe خفافه. هاي جينا لل noir. جينا لل noir. D'accord. هذه couleur جديدة. وعندنا ثاني les sabots تاعها، عندنا في ال cloué هاي cloué. هاتو هذه ثاني جديدة في ال cloué هاي تخرج معاها. شوف بعد ها Hermès. عندنا هذه la robe تاعها في ال rose. كاينه حبيت ندير petite promotion جاتني في راسي واحد شوف. Petite promotion ندير لك. استنى نقبل نعت لهم. نعت لهم اخويا. ايه كاينه حبسه ثاني سني نعت لك سيدتي. شوف هايلة. هيا خلاص روح شوف رضا. مفاجأة تاع رضا. فراشة كالعادة جبنا فيها les couleurs الكل في ال python. Mais حبينا نديرو un geste اللي تدي العباية دير 28 100. سما زدنا نحينا من هذه تسمى ال prix ال minimum تاعها 28. Vraie فراشة تاع دبي فيها les couleurs الكل. Bon اللي تشري هذه عندها قفة من هذه. ها مقفوف. عندها قفة cadeau من la maison. قفة واحدة يدي 380. ها عباية معها قفة. تقدر نعطيوها sac، تقدر نعطيوها pochette. هديه تاع العيد. هكذا ها؟ العرض هذا قبل العيد. العرض قبل العيد c'est normal. قعدنا عندنا قداش عندي 10 حبات 15 حبه قعدت لي. راني قلت لكم نعطيهم les couleurs à peu près. اللي تحب تدي وحده عندها قفة، عندها sac، عندها pochette. D'accord. ها هادو les collections اللي قعدوا لنا. Voilà في ال marron في الزليج. Déjà هي درنا لها la promotion وزدنا درنا cadeau تاع boutique Jalousie. الزليج ال jaune هذه تقتل. ها والكوتش. D'accord. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحة فطوركم الناس اللي راهي صايمه.